لم خرافات البقاء، وكل حلم بائس منه الذهاب. يعبرون على الحكايا خلسة، يعبرون على الحكايا خلسة، يعبرون على الحكايا خلسة. لموا جنون الموت فيكم، لموا جنون الموت فيكم، لموا جنون الموت فيكم واذهبوا، واذهبوا. حبيبي وصديقي، الإنسان اللي أنا يعني كملت آخر فترة مشوار قبل ما أشارك بعرب آيدل، وبصراحة أنا بعتبرها نقلة نوعية لإلي في الأغاني الوطنية، كانت آخر فترة الأستاذ ياسر عمر. أنا بشكرك أستاذ ياسر، أنت برضو من الناس اللي أنا تعلمت منهم كثير، وأنا على فكرة كنت أستشيره في اختيارات الأغاني. الوطن ما تنحني لو كسر عظامك، ما همك اغلاقونا فيه، بتحقق أحلامك، بتحقق أحلامك، بالعلم مجدك ينبني وبترفع علامك، بالعلم مجدك ينبني وبترفع علامك، والقلب مهما ينكسر ما تنزف دموعك، ومنين أجيبك يا صبر كسر العدو. حسيت معاه بنقلة نوعية، يعني هدول الناس مروا بحياتي ملحنين بفلسطين. يمكن أنا بعتبر الأبرز كانت ما بين الأستاذ وائل اليازجي، والأبرز أكثر مع الأستاذ ياسر عمر، بحيث أنه أنا بلشت أغني أغنية فلسطينية بحتة. عرفت كيف؟ مش يعني دائما لكل ما يهزك موت، قتلنا الموت كرمالك، وقلنا لك بعالي الصوت، حماتك حنا ورجالك، ولو منا شهيد راح غطي جثته بشالك، نضحي ونبذل الأرواح ولا يدق العدو بابك. يا يما ما يهزك موت، قتلنا الموت كرمالك، وقلنا لك بعالي الصوت، حماتك حنا ورجالك، ولو منا شهيد راح غطي جثته بشالك، نضحي ونبذل الأرواح ولا يدق العدو بابك، ولو خلوا عظامكم بعظمي ولعي نارك، وليل الظلم ما بيدوم وبكرة يكبر صغارك، ولو خلوا عظامكم بعظمي ولعي نارك، وليل الظلم ما بيدوم وبكرة يكبر صغارك. خليني ارجع لورا شوي. كان العديد اللي من الاغاني الوطنية المعروفة اللي انا قدمتها قبل مشاركتي في عرب ايدل. خليني اغني اغنية من الحان الاستاذ صديقي الاستاذ ياسر عمر، اللي بتوجه له بالتحية وبشكره، واشكر يعني يا رب ما اكون نسيت حدا، لانه اذا اذكر حدا انه حدا بس الشكر للجميع يعني بكل صراحة. هل مجموعة من الاغاني اللي اشتغلتها مع اغاني رائعة فلسطينية بلحن فلسطيني، يعني حسيت انه ممكن نعمل هوية للاغنية الفلسطينية، اغنية بعنوان والله الزمن دوار. جميل. بتقول: والله الزمن دوار يا كبر الأمل فينا، قصر العمر أوطال وشابت ليالينا. والله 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 الزمن دوار يا كبر الأمل فينا، قصر العمر أوطال وشابت ليالينا. بترجع لنا لديار تضحك أمانينا، تضحك أمانينا. يا بلادي ما تنسي الوعد مهما انطفى سراجك، أبطالك بترعد رعد كبروا على دراجك. ليحرروا الأقصى ومهد ويشيدوا براجك، ليحرروا الأقصى ومهد ويشيدوا براجك. والله الزمن دوار يا كبر الأمل فينا. يا بلادي يا صبر الشعب ثوار يفدونك، ما همك عصار الحرب رب العلا يصونك. يا بلادي يا صبر الشعب ثوار يفدونك، ما همك عصار الحرب رب العلا يصونك. يا بلادي يا صبر الشعب ثوار يفدونك، ما همك عصار الحرب رب العلا يصونك. والغالي يرخص والنفس كرمالها عيونك. يا بلادي ما تنسي الوعد مهما انطفى سراجك، أبطالك بترعد رعد كبروا على دراجك. في عمل فلسطيني على فكرة، ورح يلحنه صديق لي فلسطيني من قطاع غزة، لن أذكر اسمه، بس إنه الشركة طلبت مني إنه بدنا أغنية فلسطينية، وأنا طرحت عليهم إنه أنا في ملحن فلسطيني، عشان أنا كمان عشان بحكي لك إنه أنا حساعد الفنانين الفلسطينيين والموهوبين الفلسطينيين إنهم ينتشروا للعالم العربي وليس محليا فقط. وأنا أصريت يعني على هذا الموضوع، إنه لبوا لي طلبي، حكوا لي okay.